واحد النهار الضابط اللي انا معاه، وديك الساعة كان هو عميد الشرطة صديق ديالي، الله يشافيه الله يشافيه الله يشافيه، ان كل مرة مسكين تنذكرو، وربما ما بغيتش نبقى نبسل عليه كما تيقولوا، واخا تنهضر انا وياه هو في واحد الحالة شوية صحية مزرية، تنهضر انا وياه تنتكلم معاه تنتصلوا هاتفيا تتلقى مباشرة قليل، مريض بزاف، ولكن تيفكرني تا هو في واحد الحوايج، تيفكرني بواحد الاحداث دوزناهم، تيقول لي، تنقول لي هاد القصة هادي عشتها معاك وكذا وكذا غادي نديرها، تيقول لي غادي ديرها بلا ما تقول لي انا، غير ديرها غير ديرها. تيقول لي مسكين راه غيسمعوها ناس تيبغيونا، ولكن غيسمعوها ناس ديالنا ما تيبغيوناش ويدعيو فينا ولا شي حاجة. شوف الافكار كي دايرة، الله يطول عمره والله يعطيه صحيحته. هو اللي كنت معاه في هذا الوقت هذا كان عميد الشرطة، وعميد الشرطة راه باش نذكر بعض الشباب اللي تيديروا القانون او الناس اللي يتهمهم القانون بان ضباط الشرطة، عمداء الشرطة هما ضابط الشرطة القضائية، ضباط الشرطة القضائية راهم العمداء وكذا وكذا، الرتباء ديال الامن والرتباء ديال الدرك تيتسمى ضابط الشرطة، عنده الصفة الضبطيه، اي عنده الحق يدير الابحاث ويلقي القبض ويدير المحاضر وكذا وكذا وكذا، ونحن له مساعدون. اننا تنديروا واحد المحضر تنكتبوه، واحد المحضر تنكتبوا اسم ضابط الشرطة، اي نحن ضابط الشرطة فلان فلاني كذا كذا، واخا انا تنكتبوا انا inspecteur، تنكتب ضابط الشرطة ولتحت تندير المساعد ضابط الشرطة المعني بالامر، اي ان الشخص اللي تنصنت ليه تيسني هنا الوسط، والمساعد تيسني هنايا على اليمين، وضابط الشرطة تيسني هنا على اليسار في المحضر. واحد النهار خبرني هذا الرئيس ديالي وقال لي ودي يلا يلا جمع راسك على الصباح، قال لي جمع راسك جمع راسك جمع راسك. شنو قال لي؟ واحد cadavre، واحد جثة. كان الصيف وكان الجمعة الصباح، ودخل عندي وقال لي جمع راسك. قلت له اش كاين؟ قال لي واحد الجثة. ويلي يا صاحبي، قال لي والله العظيم. شكون هذا؟ قال لي بنت. اويلي اويلي، قال لي بنت. قال لي السيد اللي عطاني التليفون قال لي بنت عائلة. اوه، انتقلنا لعين المكان، لقينا الناس ديال الدائرة واقفين تما، لقينا الناس ديال التشخيص القضائي سبقونا واقفين تما، لقينا واحد الطوموبيل ديال نقل الاموات، شي ناس مزوقين هنا وهنا وهنا، واحد البنت مغطيه بيزار، شكون اللي غطاها؟ لان الدور قراب تما، هي في واحد الساحة، واحد الساحة خاوية تدير سبيطار المستشفى العمومي الكبير، مستشفى الادريسي ديك الساعة، تدير تما واحد البنت طايحة في واحد القنت، اي ان هاد البنت صبحات هنايا، صبحات مقتوله هنايا، اي ان ديك البلاصة في الليل تتكون مظلمة، كاين شي بولات هنا وهنا ولكن مظلمة، واحد الطريق كبيرة تدي لواحد المستشفى كما قلت لكم المستشفى العمومي ديال المدينة، تدي لواحد المحل ديال سباق الخيول ديال الخيل، بواحد البلاصة شوية مخلويه، والبنت تما تحت واحد السور، وداك السور فيه واحد الربيع نايت، فيه واحد الشجر كبير، داك الشجر تيكون تيديروا به السور، تيديروا على السور، وداك الشجر مدلي هكا، وهي تحت داك الشجر. شي واحد داز من تما كما قالوا الاخوان اللي سبقونا، قال لك واحد العلم هو واحد مول الحانوت، كان داز الحانوت ديالو مع الصباح على الموتور، دار تتبان ليه بنت، وقف لان جات شوية مخبيه، هو شافها وعيط للبوليس وكذا وكذا وكذا. تيقولوا لقاو وحدها واحد الجنويه مرمية، والجنويه عطاوها لينا الناس اللي لقاوها تما، قال لك هي شفناها، لان عطينا حتى التشخيص قضائي ولا غيمشي يشوف مع ديك الجنويه الا كان شي فصمه ولا كذا ولا كذا، وملويه القبضة ديالها فيها ال journal، دار عليها ال journal، كان هذا اللي قتل هاد البنت شوية فكر يمكن وقال ندير عليها ال journal باش ما تبقاش البصمات ديالي الجنويه. اذن هاد السيد كان عنده نيه مبيته، دار عليها ماشي ال journal، ماشي طرف ال journal، شي دفتر، تعرفوا دوك الدفاتر الكبار طوال، كان الدفتر اللي هو عادي ديال 50 سنتيم على 50 سنتيم، وكاين دوك الدفاتر الكبار اللي عندهم السلك مدور، دفاتر كبار، حيد شي جوج وراق من تما مكتوبين وحطهم على هذا الشيء هذا. واحد الطوموبيل واقفة بعيدة صغيرة، واقفة بعيدة من السيدة، وديك الطوموبيل. محلوله. الناس قالوا هذيك الطوموبيل محلوله، اذن هذيك الطوموبيل محلولة واقفة بوحدها في الخلا تما. صافي السيد واقفة تما ذاك الصباح، دار شي واحد شاف الباب محلول، قال لهم هذيك الطوموبيل محلوله. عرفوا بان او عرفنا بانه هذيك الطوموبيل عندها علاقة بهاد البنت هذه. شكون هي هاد البنت بادي الامر؟ الله اعلم، ما عرفناهاش شكون. جينا شفنا البنت، عريناها، البنت مضروبة في صدرها جوج ضربات كبار، مضروبة هنا هنا في عنقها هنا هنا بكل هدميات. بنت عندها شي دبليج رقيق ديال الذهب في يديها، عندها واحد السلسلة ديال الذهب، عندها شي خويتم ديال الذهب. اذا هذه ما تعرضش للسرقه. الطوموبيل كما قلبناها وقلبوها الاخوة اللي كانوا معنا، فيها ديك ال sac ديال ديك البنت. لسوء الحظ داك ال sac ديالها، اذا كان ال sac ديالها محطوط في ال coussin اللوراني. حليناه، فيها شي ماكياج كذا طاطاف هذا في واحد كذا، ولكن ما فيش la carte nationale ديالها وداك الشيء. البنت داوها المستودع الاموات، المعاينة دارت، نائب وكيل العام تخبر ان لابد خبر السيد الوكيل العام. قلنا له ودي اش كاين اش كاين اش كاين؟ قلنا تصرفوا، لان وكيل الملك ولا وكيل العام تتخبروا. حنا حتى نائب وكيل الملك وحتى نائب وكيل العام ما تنقولش ليه اهلا السيد نائب وكيل الملك، تنقول اهلا السيد وكيل الملك، اهلا السيد وكيل العام، لانه تيمثل الوكيل العام. اذا هو تنقول السيد وكيل العام. عيط عليه الشريف اللي كان معايا وخبروه، وقال له ودي واحد الحادثة اش فيها اش فيها اش فيها، قال لي تصرف. هنا تجبد واحد القضية بان بعد نواب وكيل الملك او وكيل الملك او نوابه او وكيل العام او نوابه، لما تيقول واحد تصرف، تيعرف بان ذاك الضابط الشرطة القضائيه، سواء يكون عميد ولا اكثر من عميد او ضابط شرطه عادي، ضابط شرطه قضائية عادي، كلهم عاديين. ضباط الشرطة القضائية كلهم عاديين. انا بعض المرات تنبقى نهضر بحال نهضر مع البوليس، تنبقى نخرج على الهضرة ونرجع. ضباط الشرطة عاديين، ضباط الشرطه، البوليس، الدرك الملكي وكذا وكذا، والعامل والباشا وكذا، ضباط الشرطة عاديين. السامون، ضباط الشرطة السامون، وكيل الملك ونوابه، قاضي التحقيق ونوابه، وكيل العام ونوابه، هادو السامون على درجه فيما يتعلق بالصفة الضبطيه. نعم، هنا قال لي تصرف، لانه كما قلت لكم تيكون وكيل الملك عنده ثقة في ذاك الضابط اللي تيتصل به. لما تكون عنده فيه ثقة تيقول له تصرف. لما ما تيكونش فيه ثقة وتكون قضية كبيره، لابد ما تيجي واحد من المحكمه، اي احد نواب السيد وكيل الملك، تيجي لعين المكان. ولما تيجي الوكيل تما تيولي الامر بين يديه، حتى واحد ما يقدر يتخذ شي تدابير او يتخذ شي اجراءات حتى تيعطيه هو تعليمات، حتى تيغادر عين المكان. هنا اتصلنا، bon تنقول اتصلنا، وكان اتصل السيد المسؤول، قال لنا الرئيس قال لي تصرفوا. دينا البنت المستودع الاموات. طوموبيل جا السيد ديال التشخيص القضائي اللي كان ديك الساعه، جا وخدا دار العمل ديالو، دار الخدمة ديالو، بحث على البصمات، خدا بصمة من هنا، خدا بصمة من هنا في السياره، داكشي، وهزينا السيارة دخلناها الشرطة القضائية راه اشارتنا. نعم، هذاك السيد داوت الدائره، داك الشاهد داو الدائرة باش يتصنتوا ليه ويديروا ليه محضر بانه هو المخبر. تيقول اسيدي كنت دايز على موطوري، شفت واحد البنت كذا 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 مرميه. هذا البحث عطى الطبيب الشرعي ديال مستودع الاموات ديال المكتب الصحي ديال فوريان. انا تنبقى نعطيكم بعض الكلمات وبعض التسميات اللي تيسميهم العموم كلها، كيفاش تيسميهم الفوريان. في السيدة الجثة ديالها دارت في الفوريان، طبيب الشرعي تيقول في التقرير ديالو هاد البنت مضروبة ثلاثة ضربات، وحده اللي غير مميته، جوج ضربات مميتين، جوج ضربات مميتين. اي هذاك اللي ضرب البنت ضربها لعنقها وضربها لصدرها وعاودها واحد الضربة اخرى، ضربه واحدة اللي كانت غير ديك الضربة الاخرى كون بقات البنت حيه، ولكن جوج ضربات بجوج مميتين، هذه مميته وديال القلب مميته. شعرها مشتف، بان المعني بامر كان شادها من شعرها، ان شعرها ملوي ومشتت. ربما ديك البنت هذاك جرها من السيارة رماها، ولكن هذا السيد خلى الموس تما وخلى طوموبيل تما. حنا هنا الناس ديال التشخيص القضائي اللي مكلفين البطاقة الوطنية مشاو خداو البنت البصمات باش يعرفوا البنت شكون هي. الوراق اللي لقينا في الطوموبيل، السياره، لقينا بان الطوموبيل ديالها ولقينا الاسم ديالها، لقينا داكشي اللي خصنا في المعلومات. اذا بالتعاون مع الناس ديال التشخيص القضائي، ديال الناس ديال البطاقة الوطنية وداكشي، عرفنا الهوية ديال البنت، عرفنا سميتها وكنيتها وفين ساكنه. حنا هنا جاتنا واحد الخبر تيقول بان هاد البنت هادي العائلة ديالها البارح جاو في الليل، جاو la permanence، جاو البارح بالليل في la permanence تيقلبوا عليها. وشرحوا لنا الاخوة اللي كانوا في la permanence، قال لك اودي راه جاو تيقلبوا عليها في الليل، جابوها وداك الشيء، ودرنا ليه واحد الاشعار في la permanence، وباه راه هو فلان، اي الناس اللي معروفين في البلاد، رجل بيع شراي، ما نقولوش في التجارة ديالو، كاين بيع شراي وكاين لاباس عليه. هذه بنت راجل لاباس عليه، الناس اللي ساكنين في واحد الحي راقي اللي فيه الفيلات، معروف في المدينه. بنته اش تدير هنايا مقتوله؟ بنته بالطوموبيل ديالها. اذا انتقلوا لعند الاب ديالها، انتقلنا العنوان ديالها، ديال الاب ديالها، دارهم، مشينا لدارهم. لقينا في دارهم شي اربعة ولا خمسة الطوموبيلات واقفين قدام الباب. قلنا هاد الناس راه سايقين الاخبار اشنو وقع مع هاد الصباح. قلنا شكون اللي خبرهم؟ ما خبرهم. دقينا، bon، خرج واحد ولد هضر معنا، خرج بات البنت، تنعرفوه، سلم علينا، لاباس بخير، كذا كذا. انا هضرت لان كان تيعرفني داك السيد. قال لي: السي الخراز، لاباس بخير؟ قلت له لاباس. قلت له: اش هادشي؟ اش واقع؟ قال لي: الله اعلم سيدي، البنت ما جاتش البارح، رحنا ديكلارينا، راه عيطنا للعائلة كامله، هما مجموعين عندنا هنايا، ما مشات عند خالها، ما مشات عند عمها، ما مشات كذا كذا، حنا باقيين تنشوفوا خدامين على التليفونات. ديك الساعة باقي تنعقل ما كانش portable، تليفون عادي fixe اللي كانوا في الديور. هنا عرفنا بان الدار ما سيقينش الاخبار، ان هاد العائلة تيجيو عندهم غير حيت اللي سمع راه البنت ما جاتش للدار تيجيو عندهم، حيت ما مولفاش تبات في الزنقه، وقلبوا عليهم ما لقاوهاش. اذا حنا هما اللي غنجيبوا الخبر ديال البنت ماتت. اذا قال لي الرئيس ديالي، قال لي: دابا انتم باقيين تتقلبوا على البنت؟ قال لي: باقي تنقلبوا سيدي، ما عرفتش فين كاينه. قال لي: لا، ما عرفناش. قال لي: bon، اجي نهضر معاك، الله يعطيك الصحه. قال لي هي هو يطلع للطوموبيل، هو قال لي: الحاج، نقول لك واحد القضيه. قال لي: نعم. وانا حدايا وانا تنقول انا ما بقيتش نقولها ليه، الاخر غيقولها ليه. بقيت تنقول العميد غيقولها لي. قلت يا ربي السلامه، مع الراجل رقيق شوية في صحته، قلنا يسخف لينا هنايا في الطوموبيل يموت ولا ما عرفت. قال لي: ودي البنت الله يعظم الاجر. قال لي: شنو؟ قال لي: بنتك الله يعظم الاجر، هادشي جينا نقول. قال لي: بنتي ماتت. ها ويلي. قلت انا اشرف، خلينا غنعاودوا. قال: تعاود ليا وها بنتي. هو يبدا يغوت الراجل ويدخل ديك العائلة كاملة خرجت، وحنايا ثلاثة الناس، وحنا نبقاو كل واحد تيشرح الجماعه: جماعه، السيفلات، السيدة توفات، وراه غادي نقول لكم كيفاش توفات. تيجي باها وتجي عندنا الوالدين ديالها وكذا، نشرحوا لهم وكيفاش توفات، والبنت ميته في الشارع، البنت مقتوله، الصراحة مقتوله مقتوله. شكون هذا اللي قتلها؟ وعمي ولا قال اختي مقتوله. امها سخفات لداخل طايحه، تقول ارى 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 امها سخفات ارى. واش نهربوا؟ نهربوا؟ هادشي تيوقع، ضباط الشرطة القضائيه، هادشي تيوقع للبوليس. علاش؟ باش التليفون ديك الساعة ما كانش، كان ما عندناش التليفون ديالهم. كون قلنا لهم التليفون اليوم، الحمد لله كاين التليفون، راه كاين شي واحد تيهز التليفون تاع شي عائله الان: الو فلان، لاباس سيدي، بخير، صحة لاباس، انتم العائلة ديال فلان؟ يا سيدي اسيدي، الله يعظم الاجر، حنا الشرطة القضائيه، اجيو عندنا الله يعطيك الصحه، كذا كذا. واخا يغوتوا داك الشيء، تقول ليه والله يعظم الاجر، تقطع عليه، خليه تيجي، راه كما كان الحال غيجي شوية بارد. حنا حصلنا وسط ديك الغوات، وسط عباد الله تطيح، بحال حنا قاتلين. واحد تيجي يشدني تقول: هضر معايا السي، هضر معايا، وكيفاش مات؟ ها عاودي عاودي. تنقول لها: الشريف، الله يرحم والديك، شنو تجي انت؟ انا خالها وصافي، تنعرفك مزيان. شوف، الله يعظم الاجر، واصبروا شويه، والبنت مقتوله، شكون اللي قتلها؟ وحنا تنقلبوا، وهنا وفين هي دابا؟ وهذا ما خرجنا من تما. ها واحد السلته كذا، قلنا لبوها تبعنا، لان بوها غنركبوه، ما بغاش يركب معانا كذا. قلنا تبعنا حنا في الشرطة القضائيه. اسلتنا، جينا الشرطة القضائيه، يا ربي السلامه. دازت واحد 20 دقيقه. تنسمعوا ال couloir عمر، زيد كذا، شوف بنتي كذا. الناس داخل باها، داخل واحد السيد معاه، داخل واحد الجيلات، داخل شي واحد يشيبو مرجع سيدي داخل برا، غادي يدخل واحد فيكم يدخل مع هذا. خرجنا حنا من البوليسي، شوف طفي طفي صافي صافي، زيد اسيدي تفضل، تسناو نتوما جلسوا في هاد الكراسي، اجي الوليد دخل هنايا كذا طا طا طا. بقيت نجلسوا في الناس تمارة كحلة. وصلت 12 النهار، وصلت 1 النهار، حنا باقيين معاهم. او ديال البنت راه كذا تا تا، لقاو مقتوله، مضروبة هنا مضروبة هنا، وكان الطوموبيل ديالها محطوطه، الطوموبيل ديالها اللي هي كذا. فين الطوموبيل اسيدي؟ قالنا باها ديالها، بنتي ما عندهاش طوموبيل. وين يا الحاج؟ بنتك شنو تدير؟ تقرا. فين تقرا؟ هذا العام الاول ديال الجامعه. واحد الطوموبيل ديالها كذا باقا جديده. لا سيدي ما عندهاش طوموبيل بنتي. لا حيت carte grise هي عندها هي الطوموبيل. ما عندهاش بنتي طوموبيل. بنت طوموبيل جبناها، ياك ماشي طوموبيله غلط، ياك ماشي واحد حاط طوموبيل تما ودنا هزيناها. ولكن الشريف راه ال carte grise فيها بنتك، سميت بنتك، كلشي الوثائق ديال الطوموبيل، ما عندهاش طوموبيل. ياك ما شري الطوموبيل بوحدها مخبيها، الله اعلم سيدي. انا محيدها الطوموبيل، محيدها الطوموبيل، ما عندهاش طوموبيل. صافي نمشي نشوفوا بنتنا، نمشي نشوفوا بنتنا، نمشيو لمستودع الاموات. سير اخويا مستودع الاموات. خرجوا ديك العائلة بغاو يشوفوا مستودع الاموات. قبل ما تصنتوا لهم حنا، قبل ما نبحثوا معاهم، شدوا الطريق مستودع الاموات، مشاو الطريق. حنا عيطنا لرئيس الهيئة الحضاريه، علمنا، قلنا له ودي شوف صيفط شي طوموبيل تما لمستودع الاموات باش ما يدرزوش مع داك الراجل مسكين تما اللي الحارس مع الطبيب الشرعي، يمشيو معاهم تما يشوفوا بنتهم، ربما غدا واحد الشقله كبيرة غتوقع شي حاجة تما. فعلا مشاو ديال الهيئة الحضارية وبقاو معنا في اتصال، تنهضروا معاهم. قال لك اودي راه مشى عندك جوج العائلة وخرجوا من البنت وشافوها مضروبه، وطاحت عاوتاني واحد المراة تما وجات l'ambulance داتها، واحد المصيبة كحله. حنا هنا مكتوفي الايدي تنتسناو العائلة تجي. العائله مع 5 جايين عندنا. العائلة جا باها، جات اختها، جا راجل اختها، جات واحد البنت تيقولوا هاد البنت مرضع معاها وصاحبتها من روح الروح، تتفرقش معاها، صباح عشية تثبت عندها ويباتوا عند بعضياتهم وكذا وكذا وكذا. وهاد البنت ما نجحاتش، ما مشاتش للجامعه، كانت تقرا معاها ولكن ما مشاتش للجامعه، غتعاود العام. الاخرى نجحات مشات. صدنا لبا، درنا لي محضر، درنا لمها محضر. انا بنتي ما عندها حتى حاجه، وانا بنتي ما تعرفوا عندها حتى علاقة حتى بشي واحد، وانا بنتي ما تدير تدخل دارها بكري، من دار القرايه، من القراية la salle، الا مشات la salle وتجي وكذا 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 وتاتا وتاتا وتاتا. ديك الوقيته في الثمانينات، 84 85، كانوا les salles وكانوا حكرا على الشباب، ماشي بحال la salle دابا. la salle دابا فيها بنات ولاد، بكري كانوا غير تقريبا غير ولاد، و les salles كانوا غير salles ديال الحديد ولا ديال ال boxe، كما كان عندنا حنا في واحد دار الشباب فيها واحد la salle ديال ال boxe فيها ولاد بالنكس بحالنا، دوك ولاد الفقراء، النهار كله بواط بواط. تلقى شي شورت عنده حد هنا، شي سبرديله طالع حازمة واخدها من عند ولد امي رقيه، قال لي واش جيبها لي في العشيه. نمشيو تما الراف مرة كاين واحد دوش برد بحال يدير لي ديك الغلاقات، كنا تمشيو تريني تما ال boxe. دوك اللي قالت عندك موتو تيجيب sac، شوف هادي راه باقا مزيانه، شوف هادي واخا ما هادي ماشي خت هادي، ديرها ديرها، راه كيف كيف، هادي ديرها في la gauche، ديرها في la gauche، هادي قوية وهاديك. حنا ما كانش عندنا بكري، المغرب ما كانش عنده بكري. المغرب في السبعينات والثمانينات كان باقي ما عندناش المغرب، عندنا المغاربة كانوا عايشين عايشين، باقي ما ديماراش المغرب بحال دابا الحمد لله. وكان الشباب بكري وكانوا les salles ديال الحديد، كلشي هادشي اللي عندنا، ما كناش les salles ديال هذا les piscines كذا طاطا. ولكن البنات اللي كانوا تيمشيو la salle ديك الوقت كانوا من ديك الطبقة الارستقراطيه، ديك الطبقة اللي شوية مهزوزه، ديك الطبقة الواعيه، الطبقة لاباس عليهم. يا تنشوف شي بنت تمشي la salle او شي بنت تجي تريني معنا في هذا او هذا، او شي متحرره، شي بنت ولكن حره اللي عندها هانيه، خويا انا معاكم نموت معاكم، فهمتوا؟ عرفتوا دوك البنات اللي كانوا حرين، ما الاخرين ما كانوا شيء. كانوا بنات بكري راك عرفتوا، انا تراقب الستينات والسبعينات وكذا، تيقربوها شوية وخرجوها، تيقرب بنت شوية وخرجوها، كما قدام في البوادي وفي الجبال، يقربوها شي شوية وخرجوها، تيجيب لها الله شي ولد الناس. علاش خرجتيها من المدرسة؟ ايوا القراية انت البنت ما خصهاش تقرا، البنت تقابل دارها. البنت قبل دارها وولادها، ما خصهاش تقرا في المدرسه. افكار العوجه اللي خرجت على امه ديال البنات. دابا 30% ديال البنات ديالنا دابا ما قراوش تماما، وضحايا ديال كل شيء. دابا ضحايا ديال كل شيء، ديال الفساد والطلاق وتماره، وتيضربوا الويل الكحل. البنت خصها تقرا، البنت خصها تقرا، البنت خصها تقرا كما يقرا الولد. على اين باها تيقول هاد البنت البرنامج ديالها ما عنده ما يقول، الام ما عندها ما تقول. صاحبتها اللي ديما معاها، صاحبتها اللي ديما معاها، هذاك العميد قال لها انت واش ديما معاها؟ قالت ليه كذا كذا، ولكن انا شفتها دارت واحد الاشارة بعينيها، غمزات داك زعما بحال بغات تهضر غير معانا الراس في الراس. العميد كان مطور، داك عميد الشرطة مطور، راجل تيفهم وما بغى شيء. عرف ديك البنت بغات تهضر، بغات تقول شي حاجة وما بغاش يقولها قدام ديك العائله، وما بغاش يقول ديك العائلة خرجوا عافاك بلاتي خليو البنت. اش قال؟ قالنا bon غتمشيو، سير دابا غتمشيو باش غادي نعمر لكم الوريقات وكذا وكذا ونصاوب لكم المسائل ديالكم باش تدفنوا البنت ديالكم، وحنا خدامين تنبحثوا، نتوما غتدفنوا البنت وحنا تنبحثوا. الطبيب غيعطينا ما يدير لها التشريح وكذا وكذا وكذا، وعطينا النتيجه، وعافاكم نعيطوا لكم غتجيو عندنا، وفيما وصل البحث غنقولوا لكم. تم الاتفاق على هذا مع استشاره ديال الوكيل العام. قال لك اودي ما لقيتو تعطيهم البنت، دابا البنت مقتوله، راه باين مقتوله، البحث يتبع، عطاو البنت ديالهم. قال لي العميد، قال لي شوف ديك البنت راه عندها ما تقول لينا، راه اشتغلت سنين، قلت لك راه شفتها. قال لي بغات تقول لنا شي حاجة. قال لي علاه؟ قلت لهم سيروا تنعيطوا لكم. دابا انت اش غدير سي خباز؟ غادي تمشي البنت راه خدينا العنوان ديالها، ها هو، غادي تمشي للعنوان ديال البنت اليوم تيطيح الليل تنا الدنيا وعزلها بوحدها، ولا غدا تكون معنا مع الصباح لابد، وحنا نعطيهم جوج حتى بعد غدا. كي واخا اتفقنا على هذا الشيء هذا. مشاو دوك الناس فحالهم، وحنا بقينا في الشرطة القضائية تنصوبوا داك التقرير ديال الوفاة، تنبوانتيو عباد الله اللي كانوا عندنا، الناس اللي جاو عندنا تنبوانتيوهم، تنتصلوا ببعض المخبرين اللي تنعيطوا عليهم، تنخدموا. ولكن مع 7 د العشية ومع 8 د العشية هبط الحال شويه، وحنا نتفاجئوا بديك البنت جات عندنا la PJ بوحدها. تدخلت، السلام عليكم، السلام، لاباس؟ زيدي تفضلي. شكون جا معك؟ حتى واحد. جيتي بوحدك؟ اه جينا بوحدي. مزيان، عبرتي، جلسي انا عاودي. البنت قالت لنا يا ودي انا غنعاود لكم كل شيء، نعاود لكم من حياة هاد البنت. هاد البنت راه اختي، راه مرض انا وياها، راه تنعسو فراش واحد، تناكلو ماكله وحده، واختي من الرضاعه، وراه اش كاين اش كاين اش كاين. نعم هي شوية الله يهديها، هي شوية خفيفة وخفه غالا وتتزاد على الخفة يوم على يوم. قالت لنا هاد البنت باها مهدي فيها مزيان، وعندها هي وخوها، وخوها راه طبيب، راه مشى راه خدام، ما خدامش انا خدام مكناس، وهاد البنت راه هي اللي عنده. وهاد البنت قراها باها في واحد المدرسة بلا ما تكون سميتها، هذيك المدرسة خاصة، هي مدرسه فرنسية وخاصة بالناس كما في المغرب كله، كاع دوك المدارس اللي خدت فرنسا تيمشيو لهم الاغنياء. هذا هو المشكل، تيمشيو ولاد لاباس عليهم. حتى هو قال قراها في ديك المدرسة، ها فين كانت قرات وكذا كذا حتى مشات للجامعة. وهاد البنت هادي، المهم هاد البنت كان باها كانت تمشي معنا الايام الاولى فاش كنا في الثانوي، تنمشيو في الطوبيس كاملين تنضحكوا، تنجيو في الطوبيس. ولات في الجامعة بقات تتشكل باها وكذا وكذا، وباها دار لها واحد الطوموبيل، دار لها واحد الطوموبيل. قلنا لها هذه اللي لقينا، لا ماشي هي، دار لها واحد الطوموبيل اخرى، ودار لها واحد من الخدامة اللي عنده، واحد الشيفور من الخدامة اللي عنده. وكانت هي ديما تطلب داك الشيفور، تتكون غياويه، تقول لي اليوم غندير سي غنقرا، ولكن ما غنقراش، غتعلمني الطوموبيل، ما تقولهاش لبا. هذاك الراجل كان راجل كبير تيديها تعلمها الطوموبيل. من بعد قالت لباها انا بغيت نشد ال permis، لما طلعت للجامعة قالت بغيت نشد ال permis، وشدات ال permis ديالها. الصراحة شدات ال permis ديالها، شداتو، ولكن با تيقول لها ما تسوقيش الطوموبيل، الراجل هو اللي غيديك سوق الطوموبيل. ولكن قال شي حاجة، قال شي حاجة، فهمتي. تنمشيو بعض المرات معروضين شي عيد ميلاد عند هاد البنت، هاد البنت تيكون ولاد وبنات، ولاد وبنات، وتعرف عيد الميلاد تنشطحو تنغنيو كذا كذا كذا، ما كاين مشكل. ولكن تعرفت مع واحد الولد، واحد الولد تعرفت معاه، وداك الولد زوين. تعرفت معاه ولا تتبغيه بزاف وكذا وكذا، وانا ديما تنقول لها مسخوطه، راه باك شي نهار يحصلك، شي نهار باك يحصلك، شي نهار باك يحصلك. حتى انها ولات كما قالت هي، قالت لك اودي ولات داك الشيفور ديالها بعض المرات تاخذ الطوموبيل، تقول لها انت جلس في القهوة تنجي عندك، تجلسوا في شي قهوة وكانت تدور معاه، لان باها الصراحة تعطيها فلوس بزاف، باها من الصرا، باها اللي قالتها لي تعطيها ليها، امها تعطيها، وعمتها حتى هي راه هي فلانه قالت لنا وحده لاباس عليها تعطيها، هي عزيزه عندهم. انا براسي كانت تدور معايا، انا شحال من حوايج شراتهم شرات انا معاها، ما نكذبش عليكم. هاد السلسلة راه ديالها، تنعاود لكم كيف كانت تتعاود لنا هي. هاد السلسلة دابا راه شراتها ليا، راه بحال اللي عندها، هي سخيه الصراحة ديال سخيه. وكان بعض المرات تقول كاع شي بنت، تقول لها كان عندك عيد ميلاد، تقول لي انا خلصت لك المناضه والحلوه وداك الشيء. وتيجيو الاولاد اللي تيقراو معاها، ولاد اللي تنعرفوهم، وتيجيو تيقصروا تيضحكوا كلشي، راك عارف البنات مع الولاد كذا كذا كذا. ولات تتخلي العساس في الطوموبيل في القهوه، الشيفور ديالها في القهوه، وتدي هي الطوموبيل انه عندها ال permis، وتدي داك الولد، ولا تتخرجوا معها وتديه. الدري كان زوين ولكن عائلة فقيره، كان زوين كما قلت لنا ولكن عائلة فقيرة بزاف. وقالت لنا نوريكم واحد التصويره انا وياه وهي، ها هي جات واحد التصويره، واحد الدري شفناه فعلا دري مثلا دري بالعينين ديالو الشعر ديالو بحال شي اوروبي، بحال شي الماني. نقد واحد يغلط فيه يقول لي شوف واحد النصراني جالس مصور معنا، ثق بي بانه نصراني. الدري كان زعر وكذا وكذا وكذا، ولكن هذاك الدري حسب ما قالت لنا، قالت لك باه ميت وعنده ثلاثة خوت، وامه خدامه في الحمام، خدامه في الحمام. وهي قالت لك باش ترضي ذاك الولد كانت تمشي هي ذاك الحمام ديال مو وتقربت ليها وتتعومها، وكانت تعطيها 20 فرانك، 30 فرانك، انت تمشي تعومها وتتقول لها انا راه عزيز عليا فلان ولدك وهذا وهذا. اي الام عرفات بان هذيك البنت عندها علاقة بالولد ديالها من خلال الكلام والحديث ديالها وداك الشيء. وقالت لك انا كنت تمشي معاهم، زعما ما كانت حتى شي حاجه، كانت تركب معنا وتدينا وتدي هو وتمشي تخلص لي حلوة هنا وكذا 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 وهذا وهذا. ودوزت ليه ال permis، هي دوزت ليه ال permis، دوزت ليه ال permis، ولكن وقع ما لم يكن بحسبان. وقع واحد القضية خايبة وقعت واحد النهار، كانت غا هي وياه وكان هو سايق قبل ما ياخذ ال permis، لان هي من بعد دوزت ليه ال permis. قبل ما ياخذ ال permis غادا هي وياه داروا واحد القصيده، هو اللي سايق، هو اللي سايق، وتعوج الطوموبيل ديال با وداك الشيء، وبا كان ساق الخبار، ناط واحد الضجة كبيرة وداك الشيء هذا، ومشاو تما وداروا constat، وقالت هي اللي كانت سايقه وداك الشيء. با راه دار شي حل، ما عرفنا كيفاش دار داك الحل، ما الله اعلم، يمكن انا ما نتهم واحد. كما قالت هي، قالت لك انا ما عرفتش كيفاش دار، ولكن داروا هذا. ولكن باها قال لها منع عليها الطوموبيل وحيد لها الطوموبيل وجرى هذاك الراجل الشيباني اللي كان تيسوق بها، جرى عليه بحجة بانه هو كان تيعطيها الطوموبيل، هو اللي تيعطيها الطوموبيل، هو اللي خلاها تجلس في القهوة تعطي البنت الطوموبيل تمشي بها. وشكون هذاك اللي كان معاها؟ هي تتقول كانت تدافع نفسها، قالت انا ولد تنعرفو في la salle، ولد عزيز عليا تنعرفو في la salle. هذاك الدري في l'accident ما بانش، انا من دات الحادثة ودار داك الشيء الدري سلت، والبنت بقات تما كلاتها شوية في يديها وفي رجليها شي جروح خفيفه، ولكن كانت الحادثة من الطرف الاخر، اي كان حادثه خسائر ماديه. جاو البوليس، bon داروا constat ديالهم تاع المشكل، ولكن باها حلف عليها ما تبقاش تمشي بالطوموبيل، ما تبقاش يديها الاساس الطوموبيل داكشي هذا، ولا دار لها واحد السيد اخر من عائلتها تيديها وتيجيبها الصرامه. ولكن ذاك الراجل مسكين مشى ضحيه، ذاك الراجل الاول مشى ضحيه، لان ما كانش يقد يقول لها كما قالت هي، ما يقدش يقول لها لا، لانه خا باها تيخلصوا تدور معاه، مسكين راجل كبير وقديم مع باها وهذا وهذا، مشى ضحية ديالها وتحيدت لها الطوموبيل. قالت بانه اش وقع هنا؟ فين ندخل بين القصيد، باها كان عنده واحد العلاقة مع واحد التاجر بحالو، حتى هو تيدير التجاره، واحد السيد لاباس عليه، واحد السيد بخير عليه، سوسي كما قلت هي، لاباس عليه، تيتاجروا وياه وداك الشيء وهذا وهذا. باها مرض واحد المرضى، وكان جا عنده داك السوسي هو وولدو، جا عنده واحد الولد ديالو وشافوه وداك الشيء. وداك الولد ديال داك السوسي، حنا نسميوه غير السوسي، داك الولد ديالو كان هو الساعد الايمن ديال باه، كان تيعاون باه ديما معاه في البيع والشراء وهذا وهذا وهذا. لما جا يشوفوا داك الحاج المريض، جا يشوفوه وكذا، وكان في ال clinique كما قالت لنا، جا يشوفوه، والاخر قال ليه الولد كبر، صلى على النبي، قال له ويه راه معاوني وكذا وكذا. قال لي نزوجوها صاحبي، عطيوه البنت ونعطيوه البنت ديالنا وهذا وهذا وهذا. وقال لي البنت ديالك تتقرا. هكذا الحوار كما تقول هي، تقول لك هو تقرا، بنتك تقرا في الجامعة وكذا وكذا، انما ولدي راه طلع للجامعة ودابا ما بقاش تيقرا ولا مقابل الصناعه، وتعرفنا حنايا البنت خصها الدار، الا بغات تخدم تخدم مع راجلها. قال لي سيدي نجلسوها في دارها وهذا وهذا. وقال لي الاخر سيدي الا بغات البنت مرحبا، ولا بغيتو انتم مرحبا. حنا مالنا؟ هذه هضره دارت في ال clinique. الوقت اللي كانوا في ال clinique كانوا تيهضروا كما تقول هي، وتيهضروا في هذا الموضوع هذا، دخلت هذه البنت هذه تعاود لينا، ودخلت مرت الحاج لينا في ال clinique، ودخلت البنت ديالو المعنية بالامر اللي هي تتهمنا، اللي هي القتيله. دخلوا هما بثلاثه، دخلوا ولقاو الحديث تيهضر في هذا الشيء هذا. وهذوك ما وقفوش من الحديث، لان الحاج قال لها صنتي، ها هو راجلك ان شاء الله، هذا هو راجلك. قالت على ذاك ولد السوسي، والسوسي شافها البنت كما تقول، كما شفنا حنا في التصويره، بنت زوينة زوينة بزاف وكذا وبنت عائله. وقال لي الاخر لا اله الا الله عليها، اشنو فيها؟ قال لي قاعد من ال clinique سيدي، تخرج نديرو العرس ديالنا. الام تقول مرحبا سيدي مرحبا. الحاج تيشكر الدري وكذا وكذا. دار واحد الحديث بحضور الولد، بحضور البنت، بحضور الوالدين بجوج، بحضور الشاهده هذه اللي كاينه مطلعه على جميع الامور، تقول انا حاضره. حتى ولاو تيتذاكروا الناس، ولاو نساو كاينين كيصوروا تيتذاكروا على الزواج، هذه تزوج بعدا. الصلاة على النبي. خرجنا من تما. واحد الوقت تقول البنت كتفاجات، هذاك الدري ولد السوسي ولا تيجي la salle ديالها، وتتقول لي راه تتلاقى بيا، وتتقول لها ولا تيجي عندي، وتيقول لي انا راني راجلك وانا خطيبك وهذا وهذا. وتتقول لها انا الاخرى تقول لها شوفي صنتي اش غنقول لك، هذاك الدري اللي امه في الحمام راه مسكين ما عندوش وما قادش على الزواج وباقي تيقرا وناوي يخدم على دارهم وباقي تابعو بزاف، بعدي منه صافي. الصلاة على النبي. انت راه كيدو قالت لنا كانت دوزت واحد خينا كانت تدير غير فلوسها وداك الشيء، واحد بروس بزاف حالاته. جا هاد الدري اللي مو في الحمام، هي تعرفت معاه، حتى هو مخلص عليه، دير هادي دير هادي دير هادي. هو الصلاة على النبي. قالت لها، وقالت لها اختي شوفي، ها هو السيد دابا هذا ولد عائله، با لاباس عليه وصاحب باك وكذا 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 وكذا، توكلي على الله. اخرى تقول لها، لان اخرى كانت صاحبتها وبحال الاخرى كبر منها شوية واحد العام، وكانت بحال زعما هي الوصية عليها، لان حتى العائلة ديال الاخرين تيحضروها في اي حوايج ديالهم، تيستشروا معاها وكل شيء. قالت لنا بدات تخرج معاه خفيه، بدات تخرج معاه خفيه، وانها كما كانت تقول باخبار امها، تقول لها ما في مشي، تقول لها مشات مع فلان. ما حتى كانت تقول لك قدام البنت وعرفي اش تديري، وخلي داك الشيء باقي على وقته، خلي بعدا حتى يجيو الناس يهضروا ويخطموا ويتذاكروا، خلي الناس كذا كذا، وديك الساعة ديروا اللي بغيتو. فعلا تتقول ديك البنت واحد النهار جات امو وجوج خواتاتو مرات السوسي، هضروا في البنت. الهضرة ماشي خطوبه، حتى تكون اول الهضرة عاد خطبه. عاد جاو داك وعد بالزواج، جاو هضروا، الام جات وخواتاتها شافوا، جلسوا معاهم، شافوا الدار ديالهم باش تيشوفوا الدار كي دايرة وتيشوفوا كذا وكذا وكذا، لان الناس من تيجيو يخطبوا واحد البنت، باش نفسروا بعض الحوايج، الناس ما تيجيو يشوفوا غير البنت، ولكن تيجيو يشوفوا حتى الدار، surtout العيالات. مازال حنا رجالنا دخلنا نخطبوا مع ولادنا ولا مع اصحابنا، تندخلوا عاديين، تنشوفوا عاديين. تيبقى يشوفوا، تدير لها طلامط. شتي دوك الطلامط زوينين، دوك الطلامط تقول لك كاين في كازا، كاينين في كازا بصح والله زوينين. تدير راسها تحرك وتتقيس الثوب، تبقى تقيس الثوب واش الثوب رطب ولا ما رطبش ولا كذا ولا كذا. الا عطاوها الكيسان تقول لها اشربوا اتاي، بارك الله فيك وانت مولات الخير. تدير في الكاس ماشي البلار، تقول لبنتها كيسان بلار، تقول لا ماشي بلار، كاين الكيسان وكاينين بصح والله تيتباعوا. تيهضروا على الكيسان، يهضروا على هذا، ومن تما تيخرجوا تيهضروش على البنت، تيهضروا على البنت واحد 40%، وكاين تيهضروا 60% على دارهم، شتي ما شتي اختها، شتي كذا، شتي هذا. زعما داك التلفزيون ما كانش حطوا عليه داك النوار قديم، هذيك القضية هذيك ويلي ما عجبنيش داك الديكور، شتي داك الديكور ما عجبنيش. هادشي اش تيهضروا. شافوا البنت، جاو لدارهم، هضروا فيها. البنت ولات بصفة. نصف رسميه، نصف رسمية بانها خطيب داك الولد. البنت تعلمت بداك الشيء، راه شافتو، لان لما جا مو وجوج خواتاتو، باها اتفق معها يوم بانها غادي تجلسي من الجامعة وغادي تجلسي الارض. البنت قالت لهم انا ما نجلسش دابا، نجلس دابا حتى يكون العرس، عاد نجلس تيجوج بيا، ماشي تجلسوني من دابا، خلوني نستافد في قرايتي. نعم سير استافدي في قرايتك، ولكن كما قالت ديك البنت، قالت لك ودي بدات تخرج مع داك الدري، بدات تتخرج معاه. قالت لك الصراحه انا خرجت معاهم شحال من مره، زعما تيقول لها انا راجل واللي خصك هاكي، وكان تيجبد الفلوس قدامي تعطيها ب60 ب40 ب50 كل مره. وانا براسي ما نكذبش عليكم، الروح هذه دابا السيدة ماتت تقتلت، ما خصنيش نكذب عليكم، خصني نقول لكم كل شيء. انا كانت تعطيني مرة 20 مرة 10، هاكي شريت لك شي حاجه، تيقول لي بقاي بجنبها، من تخرج خرجي معاها ومن ترجع رجعي معاها. تتقول ولكن الدري الاول، الدري اللي مو في الحمام، تيكون ما فرقاتوش، والاخرى كانت تدبز مع هذه القضية هذه، تتقول لها بعدي منو، بعدي منو، انت غتزوجي، ولا راه غير خرجت انا وياه، وراه شربنا غير قهوه، وراه هو عيط عليا. كل مرة تدي لي سبه. هادشي جعلني بيني وبينها مشكل. انا ما بقيتش الصراحة انت ما بقيتش نقول لامها بنتك راه باقا تتخربق مع الاخر، انا نقول لباها راه بنتكم كذا كذا، ثاني غيسميوها فيا انا، يقولوا انت علاش كنتي دايرة. انا كحصل اللور اسيدي. انا تقول لي غتخرجي معايا، تقول ما غنخرجش، الا كنتي غتخرجي مع خطيبك غادي تجي عندي، لا ما غنجيش، انا غنمشي la salle. يقول بعدين من ديك la salle الاخر تيجي لتما. وقع مشكل كبير بانه كما قالت هي الاخر بقى تيجي والاخر تيجي. ولد بنت مولات الحمام، الولد هذاك تيجي la salle عارف اش كاين، عارف بان ديك خلينا خطبها، هو ما قاد لا يخطب لا والو، ما والو، كان تيدبر من عندها، تدور معاه الصلاة والنبي عاش وباقي تبع تماره وكذا وكذا. ولكن كان تيجي هو la salle، هي كانت تقول لي اجي la salle، هي باقا تتخلص عليه la salle، والاخر تيجي تما عنده الدنيا هانيه. قالت لي ما عرفتش ولا الاخر ولا تيقول ما تجيش، ما نبقاوش نمشيو la salle. La salle فيها الولاد وانت تتعري قدامهم، تلبسي داك السروال هكا. تتقول لي لا نمشي la salle. تخاصموا على la salle، قالها لبوها جلسها من la salle، جلسها من la salle، صافي جلسها من la salle، ما بقاش تمشي la salle. شوية شوية بدات الهضرة لانه ان على الخطوبه، جاو خطبوا البنت بطريقة رسميه، البنت ولات مخطوبه، الولد طالب البنت باش تبقاش تمشي للجامعه. هادشي خلق لهم مشكل. البنت بغات تحدى كل شيء، بغات تحدى باها، بغات تحدى امها، بغات تحدى كل شيء. انا نقرا، الراجل تيقول لها حنا خطبتك انت مرتي، بغيتي ندير كاغيط ندير كاغيط، ما كاينش جامعه، صافي عندنا بغات تخدمي معايا، عندك ما تخدمي معايا، خدمي كاتبه ديالي، خدمي مع الوالد ديالي، حنا عندنا ما يدار، علاش غتمشي انت للجامعة؟ البنت تقول نمشي للجامعة. الشاهده تقول انا عرفت بها بان الجامعة هو هذاك بنت اللي في الحمام، هو هذاك اللي شغلها، هذاك الدري اللي شغلها هو اللي شغلها. انا سولتها واحد السؤال، قلت لها وين هو اللي خرج عليها؟ قالت لي السي خراز مسكين ما خرج عليها والو، هذاك الدري مسكين غا تابع، الصراحة هذاك الدري غا تابعها، بحال تقول هي هو البنت، هذاك مسكين تيمشي معاها وصافي. قالت لي اجي اجي، قالت لي سير سير، تدور مع الصلاة والنبي. هذاك السيد قدامي تيقول اختي ما قدش نزوجك وما قدش نعيش في داكشي اللي عايشه فيه انت، تيقول لها هكا الصلاة والنبي. هو مسكين تيستنى واحد ال contrat ديال اختو في الطاليان، او عفوا شي وحده من عائلته في الطاليان، قالت لي غنصيفط لك contrat تجي تخدم تما، صلاة على النبي. هنا البنت ما بغاتش تجلس من الجامعه، جلسوها بزز، حربوها بزز باش تجلس في داكشي، ما بقاش تمشي للجامعه، حربوها. خرجت شي fuite، هذاك الدري ولا تيتهمها، هذاك السوسي ولا تيتهمها، حتى ديك البنت تمشي عنده هاد الشهاده، تقول لها مالك معاه؟ تقول لها عندها واحد تمشي معاه، بحثت عليها ولقيت عندها واحد تمشي معاه، واحد كيدير كيدير، تعطي الاوصاف ديال هذاك، شي واحد وصلها ليه. تقول لك انا خفت، تقول لهم اخويا انا بعدو مني، انا ما عرف راسي حتى شي حاجه. قلت واش انا نقول لها فعلا كتمشي حديت انا زيت، شوف المسخوطه فين وصلتينا، شوفي فين وصلتينا بعد خينا، شوف فين وصلتينا. تقول انا كحزت منهم، كحزت منهم، بقيت تنكحز تندير السبه وهذا وكذا وتنهرب، وامي مريضه وانا عندي مسائل، غندير هادي غندير هادي غندير هادي. وفي الاخر خدمت مع واحد السيد notaire، بقيت تنمشي عنده تنخدم معاه، تيجي من العائلة وليت تنبعد منها لان البنت ما بغاش ترسم. وتوثقت الخبار بان اشترى لها طوموبيل. شكون اللي اشترى لها الطوموبيل؟ ولد السوسي خطيبها اشترى لها طوموبيل، ولكن اشترى لها طوموبيل بدون علم باها ولا امها. تتقول هي شري طوموبيل، بغيت نقول لها لا با لا امي لا والو، اتفقت معاك اللي غتشريها لي ما تقولها حتى شي واحد. هو ما يشريها، خلاها في سميتو، دارها في سميتها، شريها طوموبيل، شريها طوموبيل بقات تمشي بها. وهذيك الطوموبيل هي اللي لقينا حنا الوقت اللي لقينا البنت مقتوله. اذا اللي عندنا الان، البنت خدينا لها المعلومات، ضمناهم في واحد المحضر كامل، عهدناها على سرية البحث باش هادشي غيبقى مخبي. هادشي اللي قلتينا، وكانت تطلب منا باش نستروها، قالت انا قلت لكم كل شيء، ولكن بقات تبكي: انا ما تقولوش، تعاودوش عليا، انا راه يخرجوا عليا، راه يتهموني وراه غيديروا كذا كذا كذا. قلنا لها هادشي ما عرفت حتى شي واحد، جيتي عندنا كوني هاني، عندنا سرية البحث وحنا مسؤولين امام الله وامام القضاء، ما تخافيش من هادشي هذا. بحال هاك ما جيتي عندنا، سيري وسكتي، خلينا نبحثوا. صافي، عطاتنا النعت ديال الولد، بنت مول الحمام، ولد اللي خدامه في الحمام، عطاتنا المعلومات ديالو وفين ساكن. مشينا جبنا ذاك الولد، جبنا واحد الولد، دري ولد دارهم. انا جاني عجب، بحال تيبان لي صغير على ديك اللي ماتت، انا صغير عليها في العمر. دري فعلا والله حباب، واحد الجمال، كان دري زوين بزاف، درتي هذا مؤدب، دري ما كذبش علينا. اللي عاود لنا ديك السيدة تيعاود لنا هو: تعرفت معاه كذا، دخلتني la salle، دخلت عليا la piscine، وتمشي la piscine ديما، هي مشتري ليا السبر ديالها، هي شرات ليا كذا، شرات ليا كذا. تتقول لي يلاه نمشيو لل pâtisserie. وتيبان لنا داك السيد بحال هو بنت والاخرى ولد، لان داتني هنا، جلستني. واحد النهار قالت لي خصك تجي، جيت داتني هنا. واحد النهار قالت لي لا راني مشغول، جات قالت لي خصك تجي، قلت راني مشغول. المهم تسندني كذا، مشيت للجامعه، تبعتني، خدات لي المكانه، دارت لي هذه كذا. انها تتعامل معاه بحال هو ولا هو البنت، هو مسكين غير تابع من اللور. هو ما عندوش، كما تيقولنا امو خدامه في الحمام. تيقول هو كان واحد امال، كان واحد الضوء بان ليه، هي واحد السيدة من عائلته في الطاليان غتصيفط ليه واحد ال contrat كما تيقول. قال لها راه قلتها لها، قلت لها انا راه غنمشي وكذا وكذا وكذا. قالت لي غنمشي معاك، حتى انا غنمشي لبرا، ما غنمشي معاك. قالت لي انا فين نمشي معايا؟ انا ندبر contrat وغنمشي نضرب تما على راسي كذا كذا كذا، غنمشي معايا. عشان غنمشي تما الناس نقول لهم غادي تجي معايا. تقول لي لا والو، انا غنتبعك فين ما مشيتي وكذا وكذا وكذا. الولد حنا معنا ثلاثة الناس، كانوا جوج، العميد وواحد الضابط وانا مفتش. وكان ذاك العميد والضابط ناس دوزوا في الشرطة القضائية اكثر مني، دوزوا واحد الوقت كثير، دخلوا معاه في البحث، عمقوا معاه البحث. وانا تعطي بعض الاسئلة الجانبيه، انه تعطي اسئلة لانه اللي قدي، اسئلة قدي انايا، انا مفتش الشرطة عاد دخلت في la PJ، يلا تنسالك اسئلة جانبيه وكذا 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 وكذا. وبعض المرات تنقول لذاك العميد ما نقولش على كذا كذا كذا، تيقول لي قول قول، سول سولو. واحد النهار عجبني ذاك العميد، كنا خارجين، قال لي وا سيدي راه عندك attaqué مزيان. وهذيك ما بقاش تنسى لي الكلمة اللي قال لي attaqué مزيان. صافي، انا باحث، انا تنبحث، je suis là، انا كاين في السلطة القضائيه. بعد ما كنت في الدائرة ما كانش البحث. وهنا فين عرفت، من بعد عرفت بانه حتى في السلطة القضائية كاين des gladiateurs، حتى في السلطة القضائية كاين des combattants، حتى في السلطة القضائيه، لا في الامن، في الدرك، كاين الناس اللي في البحث واعرين. الناس اللي في البحث واعرين بحال الناس ديال الفرقة الوطنية الان اللي فيها واحد النخبه. الفرقة الوطنية الحمد لله، لا عندنا حنا لا عند الدرك، فيهم نخبة ديال الناس ديال البحث، ديال بنادم جالس قدامه كانهم قاريين علم النفس، كان الناس، ولكن تيكونوا عارفين، عندهم تجارب. تنشوف السلطة الفرقة الوطنية اليوم تتخرج لنا des affaires les compliquées ما خرجوش، وتيخرجوا من البحث. نعم كاين تقنيات ديال التليفون وكذا والتتبع وكذا وكذا، عندهم امكانيات، ولكن حتى في البحث يكونوا ناس ثقال. شفت انا في الفرقة الوطنية، دخلت وبحثت مع دوك الناس، ولكن ما تقول كويري. انا ما خرجت la retraite كنت معلم ثانية في الخرشوط القضائي، وليت معلم، ولكن شفت دراري مزيان في البحث ديالهم، كيفاش تيهضروا، كيفاش يتكلموا. راه هذا فن، السلطة القضائية راه فن، السلطة القضائية راه حرفه. شحال من مرة قلتها الان هذه القضية دي، la PJ راه حرفه تتعلم. راه ماشي دخلتي la PJ ك policier ما تتعلم، راه خص وقت باش تشد جريمة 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 باش تولي معلم، حرفه تتولي. وكانوا دوك جوج دراري حريفيه، وجابوا هذاك الدري هذاك تيبحثوا معاه، وذاك الدري تيهضر بعفويه، وذاك الدري ما كذب حتى في كلمه، ولا كذب ولا هضر ولا خرج عن الموضوع. تبين بانه واخا حسبوه كشاهد، ولكن التعليمات ديال الوكيل العام قال يبقى تحت يديكم، يبقى تحت يديكم، مع انه عنده نية الحضور. عنده ضمانه حضور، ما عنده فين يمشي. قلنا يبقى تحت يدينا. بكري كنا تنخلو الناس تحت يدينا، ما نكذبوش على الله، تيبقى 24 ساعة، 48 ساعة مع بيننا وبينهم كما تيقولوا. خلينا الدري عندنا ومشينا تنقلبوا على ولد السوسي. ولد السوسي لقيناه سافر، وسافر البلاد، ما عندهمش عائلة في 44. قال لك مشى 44. فوقاش مشى 44؟ مشى 44. تلاقينا بباه، استقبلنا بباه، ولكن واحد الاستقبال ما عجبناش حنا، لان باه بحال بغا يسوسنا، تيقول لنا سيدي انا مشى 44 غنمشي فاميلا. تنقول لاش مشى؟ سيدي بحالي بحالكم مشى. قال لك غنمشي انا، مشى ريح، ومن تيمشي ريح. ايوا مشى ولا اليوم اش غتقول ليه؟ علاش مشى؟ السفر ولا؟ ايوا سافر. قال لك غنمشي، انا ما فهمت والو انا. قال لك غنمشي، قلت ليه سير الله يعاونك، وما يمكنش. حنا قلنا له واش عندك شي اتصال بدوك الناس تما وهذا وهذا؟ قال لك انا عندي التليفون ديالهم، الناس غنمشي معاهم، عندي العنوان ديالهم كذا كذا كذا. عطينا التليفون ديالهم، عطينا العنوان ديالهم، خدينا العنوان ديالهم، دخلنا الشرطة القضائيه، اجتمعنا على هذا العنوان، على هذا التليفون fixe اللي كان ديك الساعة على هذه العائله، واتفقنا ونضنا من تما ومشينا عند الكولونيل ديال الدرك الملكي. استشار مع ديك المنطقة وداك الشيء، وفين مشى السيد، واش عندنا. قال لك bon، داك الكولونيل قال لك حنا نتوما ديروا البرقيه ديالكم، المديرية ديالكم علموهم، وحنا غنعلموا قبل ما تمشيو نتوما لتما باش تجيبوا هذا السيد هذا، ربما يدوز لكم هنا ولا هنا، حنا غنعرفوا الدرك الملكي اللي تما في ديك الجهة باش يلقيو عليه القبض او يخليوه على الاشارة ديالكم، ولكن خصكم نتوما ما غيداش تحت حراسة النظريه، هما غيستدعيو غيجيبوا عندكم، وانتم خصكم تكونوا تما ما توقفوا شيء. وهذاك الشيء اللي وقع، وقع واحد التعاون كبير بيننا وبين الدرك الملكي، واتصلوا بالناس في ديك القرية اللي مشى فيها السيد في 44، مشاو تما، وفعلا تقريبا واحد نقول لك واحد 3 السوايع عيطنا الكولونيل، قال لك اودي السيد راه في المركز ديال الدرك الملكي، خصكم تنتقلوا لعين المكان باش ما يديروش تحت الحراسة النظريه. عندنا السيد وكيل العام وانتقلنا حنا. هذا السيد اللي سافر على غفلة وباه ما قالش على السفر، هو عنده مشروع ديال باه مقابله، هو المسؤول، هو كذا هو كذا. الضربة حنا قلنا لك ما غيزيد فيه من تما يشد طيارة ولا كذا، هو لاباس عليه وكذا. ما نمشيو نجريو، لانه كما قلنا الوكيل العام قال لي ذاك العامل باقي دخل، قال له ودي واش نسدوا عليه البيبان باش ما يخرجش للخارج، لانه هو اللي مشكوك فيه وداك الشيء. قال لك لا سيدي ما تسدوش البيبان، سيروا جيبوه بعدا اولا، شوفوا واش هو ولا كذا ولا كذا. هو اللي عندنا دابا، هو اللي بقى لنا في الناس اللي مشكوك فيهم. الطوموبيل كانت واقفة تما، الطوموبيل اللي شاريها هو، الطوموبيل اللي ما عارفها لا باها لا با لا مولاي بيه. عندك الطوموبيل من تعطيها لها تتسوقها هي بسميتها كما قال، وهو في الاخر تيهز الطوموبيل، هو اللي تيديها للدار. علاش خلى الطوموبيل تما محطوطة في سميتها؟ خلاها ما داهاش، علاش؟ اذا كان هو ما داهاش، علاش داك الشفار ما داش لها سنسله، ما داش لها كذا، ما محتاجش لداك الشيء الشفار هذا؟ علاش هي مجرورة من الطوموبيل مضروبه؟ شكون اللي كان معاها في الطوموبيل؟ شكون اللي كان سايق؟ يلا نمشيو السيد. هزينا لحالتنا، ساعدنا وحالتنا باش تتعرف التماره ديال الشرطة القضائيه، وشدينا الطريق. واحد النهار نقول لكم مع 5 د العشية شدينا الطريق، عياني متماره، وغاديين تنتبادلوا حنا اربعة على الطوموبيل، سوق انت شويه، سوق انت شويه، سوق انت شويه، حتى وصلنا داك المقر ديال الدرك، حتى وصلنا 44 ودخلنا في واحد الطرخان، ودخلنا حتى لواحد الدوار، مشينا عند الدرك الملكي تما ولقينا المعني بالامر، لقينا المعني بالامر تيتسنانا بواحد الوجه صفر، ماشي كيفاش شفنا النهار الاول. تيتسنانا واحد الدين تيترعدو، رجلين تيترعدو. اجيتي دير هنايا؟ جيت وصافي. حنا تنهضروا وداك الشاف ديال داك ال chef brigade اللي كاين تما، واحد l'adjudant-chef، عيط للعميد قال له اجي هضر معاك الشريف. هو يدخلو، دخلو، بقى تيهضر هو وياه. هو عيط لنا العميد، قال الدراري اجيو هنا، الدراري اجيو. هو يدخلنا، قال لي اسمعوا اش تيقول لكم l'adjudant-chef. قالنا الشريف هذا راه داير شي جريمه، احنا تهضروا معاه وراه دايخ وتيتفتف وتيترعد، وراه بغيناش ندخل لكم في l'affaire ديالكم. هذا راه داير شي جريمه، هذا انه راه تيحضر راسو تيقول هادشي اللي كتب الله، اوف هادشي اللي كتب الله. ما بغيناش نزيدو نبحثوا لان ما عندناش حق حنا نبحثوا معاه، علاش بغاوك، علاش كذا، علاش كذا. ديوه وردوا بالكم معاه. الهضرة ديال داك l'adjudant-chef كان صح وعنده الصح. دينا السيد. وبقينا جايبينه في الطريق، وباقي تنعقل مشينا بواحد مرسيدس 240، 240، ودرناه الوسط بيناتنا حنا جوج، وجوج راكبين القدام، وبقينا جايبينه، وكان الحديث في الطريق وتنهضروا معاه وتنتكلموا معاه وكذا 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 وكذا. وفي الطريق هبطنا لواحد القهوة باش ان كنا تسلخنا والليل وكذا، نشربوا قهوة كانت حاله في الليل، ناخذوا شي حاجة ناكلوها في الليل. عيط عليه داك العميد وبقات واحد الطابله بوحدو، بقات يهضروا وياه، تيهضروا وياه، وتنشوف فيهم حنا، وحنا تناكلو، حنا تنشوفوا فيه هو العميد، وتنشوف ولا تيهضر هو العميد غير تتصنت، تيدير ليه العميد هي شوية. العميد قال لي خراز ورقة وستيلو، مشيت هزيتها من الطوموبيل، ديت ليه واحد ال carnet ديالو، حطو قدامه وبقاو تيهضروا. ولما بغينا نطلعوا الطوموبيل ويدور فيه العميد قال لي خراز، نعم، قال لي دير ليه ال menottes. ها قلت لي نديرو ليه اللور، قال لي لا ديرو غير القدام، دور معاكم في الطوموبيل وحاضي معاه، نعرفو عندك راك انت اللي jeune وانت اللي صحيح، حيت كنت باقي jeune شوية عليهم، نعرفو عندك ها التحرك ديالو كذا كذا، الهبيط طلع تنوصل القنيطره، عينك عليه. تنبادو نعاود لك. بغيت نطلع الطوموبيل، قلت له راني مدي يدك عافاك، هو مدي يدو، درت ليه ال menottes، طلعنا حدانا هنايا، وليت انا في الطوموبيل ديال سايق الطوموبيل تندير، ما بقيتش ندير هكا نشوف، واخا صاحبي من لهيه تيحرك رجلو تنشوف فيها، حرك يدو تنشوف فيها، بحال قال لي دابا غيطير. على اي تماره والطريق وصلنا للقنيطره ودخلنا السلطة القضائية في واحد الليل، الليل تقريبا راه طلع الصباح، حنا مطحونين. هو يدخلوا، هو يقول ليه العميد من دخل قال لي وما كاتب الله، قال لي وما كاتب الله. ويقول العميد قال لنا راه هو اللي قتلها، قال لي قدامه، قال لي ما هو اللي قتلها. السيد اش تيقول؟ اعترف ولا انا اللي قتلتها، وقال هذا الشيء اللي دوز معها، اللي خسر الفلوس اللي خسر عليها تقريبا، تيقول راه واصله لواحد 20 مليون، وتيقول شريت لها طوموبيل، وتيقول وجدت لها الدار في غتسكن، ووريتها واحد الفيلا كانت عندنا، وخرجنا السيد اللي كان كاري فيها على ودها، وديتها شافتها، وفيها وقلت لها راه غيبدا الاصلاحات في هاد الفيلا هادي وفيها غنعيشوا، وقلت لها ما خصك حتى حاجة وخصك كذا هذا. ولكن في الاخر قال لك صرحاتو، قالت لي شوف انا ما صداش راسك فوق صرحاتو، وكانت تتهرب وهي معاه، صرحاتو في النهار اللي قبل من ذاك النهار، قالت لي شوف انا غنمشي لبرا، انا نخرج مع واحد الدري لبرا، انا واحد الدري تنبغيه، انا معاك هاد الساعة، كان غيخرج غادي نخرج معاه، انا كاع ما صدى راسك معايا. دار معاها rendez-vous لاغد، جات وركبها في الطوموبيل، فهذيك الطوموبيل اللي لقينا مشات معاها. وفاش كانوا غادي تيهضروا وكان الليل وغادي مع انا كانت تيقوا فيه، تيخرج معاها وداك الشيء وهو خاطبها، بقات يوم وقفوا ديك الجهة دارت فيه، قالت لي ما بقاش تعاود لي الهضرة من كل ساعة تعاود لي تعاود لي، انا غير شوف شي وحده اخرى من بلادك، انا ما غنتزوجش بك. انا ديك الوقت غيخرج خارج نخرج معاه. ولكن الليلة الثانية جا معاه الجنويه، الليلة الثانية جا معول عليها باش يحيدها، عول عليها، عمرو ما حب كما تيقول، عمرو ما عرف هو الصاحبة ولا البنت ولا كذا. دري مربي، دري وتاع عائلتهم، دري تيصلي، دري معقول، خدام مع باه، باه دخلو في هاد الحنطة مع وحده مربيه، وكان مربيه تربيه عوجه، مربيه وكان تربيه ديال بنت الفشوش، مربيه بنت ديال عيد الميلاد و la salle وكذا وطاطا وطاطا، مع بنت خفيفة، مع بنت خفيفة. شاف داك شاف فيه غير الزين، بغات غير يكون معها واحد الزين، هادشي تيهمها. وما اكثرهن اللي تيخموا غير في الجمال في الولد، غير الجمال ديالو، ما تيهمش الولد شنو داير، كي داير وكيفاش بعد، راه هو زوين، غير باش تبقى غادا معاه يقولوا الناس ويلي داك اللي صاحبها زوين. بحال الاولاد تيمشيو مع شي وحده هي صريقيطه 100% ولكن زوينه، تقول زوينة يا خويا، ولكن راه هي الفعه، راه الفعه تخرج عليه وتخرج على حياته. كيما دارت هذه، خرجت على ذاك الولد مسكين اللي كان معاها انت صبحاتو في la PJ ولا مشدود باغي يمشي للمحكمه، ربما لقى يتخير غادي يطلقوا داك الشيء وهذا. خرجت على هذا الدري مسكين اللي صافي شافها قال هذه هي مراتي وهذا المستقبل هي كل شيء، هرساتو. تقول لا انا نخرج للخارج. الليلة الثانية كما قلت لكم تيهضر معاها، قال لها وقفي وقفي، وجبدها خشى في هذاك الموس، خشى في هذاك الموس، جرها من الطوموبيل، بقات يهضر فيها، جرها من الطوموبيل ودخلها تحت داك الشجر ودفعها تما ورماها بحوايجها بسلسلها بداك الشيء، خلى ال sac تما، خلى داك الشيء، رمى داك الموس الطوموبيل وزاد مع الطريق. منين جبتي هاد الكاغيط اللي مدور على الموس؟ تلقى واحد الكتاب ديالها ديما تهزو معاها، قالت له ال journal ديالها، un journal. طويل، قطعت من الجواق ولويتو عليها تما. قال لك باش ما يبانش البصمة ديالي. دخلت في هادشي فاش فكر هو يغطي البصمة ديالو. خليت الطوموبيل مفتوحة تما وخليتها وسط في حالاتي. مشيت للدار، دوشت وصلت والنبي. الصباح قلت الوالدة انا غنمشي 44، وجيت هنا 44، صلاة والنبي. خرجت عليا واحد السؤال، قال لي العميد، قال لي من قتلتيها، من ضربتيها؟ راه ماتت، واش ضربتيها؟ واش غتقتلها؟ قال لي ولاش ضربتها انايا؟ صافي صافي، حطمتني كلشي، حطمتني مستقبلي، حطمتني كلشي. خرجت عليا، خرجت عليه. كان عليه يصبر، كان يقول سيري بعدي مني، كان ياخذ واحدة اخرى. ولكن سهلة هاد الهضره، نقولوا حنايا سهلة هاد الهضره. هاد الهضرة نقولوا كنتي تبعد منها وكنتي تشوف واحدة اخرى وكنتي حبه حب ديال التملك، حبه حب ديال صافي هي ولا واحدة اخرى. حنا نقولوا لا، كان عليه، كان عليه، كان عليه. بحال شي مرا تيطلقها راجلها وراجلها تكرفس عليها وداك الشيء، وطلقها ولا تيتكرفس عليها وتيجري عليها وداك الشيء، وتجي مرة اخرى تقول لها ولا كنتي تجلسي معاه وتحطوا كاس ديال اتاي وتهضروا وتقول شوف راجلي دابا نجلسوا نهضروا نتكلموا. اش غيهضر؟ واش غيتكلم؟ اش غيهضر؟ لا، عطا الله عطا، صافي، تبدا الحرب، تبدا الحرب، كاين لا نقاش لا والو. هاد البنت هادي دخلات مع السيد، شوف اش دوزت عليه كما تيقولوا، راه صبر وعيا وصبر وعيا وصبر وعيا وصبر وعيا. موقفه من la salle غير بكشيه، موقفه من الجامعة بكشيه. في الاخر خارجه قالت لي انا بغيت نمشي لبرا وهذا وهذا. السيد مسكين عنده قود قود، قتلها، مشى للحبس. نتمنى من الله هاد الحلقة تعجبكم وهاد الرسالة تعجبكم، وديما تنقول هاد الرسالة لان هادو رسائل ديالي. والى حلقة قادمة ان شاء الله.